خالتي طيب جاية الشتوية، شو محضرة الشتوية؟ ولا شيء. ما محضرة شيء. الله. هذه رحمة رب العالمين. ولا غير تجينا الله. ما تجينا. مازوت، حطب. ما في لا مازوت ولا حطب، ما عندي شيء بالدنيا، ما عندي طيب عليه. طيب ما عندي حدا يجيب بيش لي. الحطب اليوم؟ بيش صار الحطب؟ صار الحطب ب 24. والمازوت، برميل مازوت؟ برميل مازوت والله ما بعرف يا خيي. 30000 30 مازوت. طيب. 35. خالتي حكينا عن قصف، في قصف هون بالمنطقة؟ يا لطيف، يوميا. ايوه 20 30 صاروخ نولوا. صور هالبطل هذا اللي هذا رئيس العصابات. صار كذا كل نهار. هذا لك العصابات الكاملة هناك، ما بدك تصور هون انت بالمينيموم. يعطيك العافية خالتي. الله يعافيك.